يما منصور تعال اقول لك ابوك وين. ابوي بسطه باقر كلبشه وراح. شني باقر كلبشه يبسطه ليش؟ مو باقر كلبشه رجل امريكا، وانت تدرين برجيلك على امريكا انت دق. نعل على ابو امريكا، ابوك يجي للبيت؟ يمه يجي، قابل وين يروح؟ هسه شوي ياخذ له فره يتعب رجليه يجي للبيت. اقول لك انت لليل الا تجي، يلا روح روح. يمه وين تردين اروح؟ ايش عندك انت باقي بالبيت هنا؟ ولك لا صير فقر، دمشي روح وبلكت الله يهدي ابوك يمشي يلا. انا ما ادري. روح إيش لليل عندك أنت؟ ما تدري. وين وين هسه لا تظل تزرب، امشي. اقول لك ما اسوي سالفة. ما لك شغل. ترى انت مطلق يا عمي. اي ما لك شغل، انا رتبت الحكي، امشي بعد لا تجي. اليوم اسوي لك اجواء رومانسية full ابو الشبابير بحياتك ما شايفه. ولك انت بحياتك وين شايف شموع؟ اليوم ابو الشبابير. الحمد لله على السلامة ابو الشبابير حبيبي. شو تسوين هنا؟ ايش عندي هنا؟ جابت لك شموع وجابت لك مومن. وليش وش نسوي بالمومن؟ حتى نرجع نتزوج. خاف اقول ما اتزوج وتدز دول عليه ويبسطوني. هسه شنو وافقت نتزوج؟ شوفوا يا شراره، ما ارجعك لو تظلين اخر وحده بالدنيا، وفوقها تدزين علي عصابة ويحطوني بالجنطه ويبسطوني، وهسه جايبه الشيخ قاعد هنا حسب ارجعك، والله ما ارجعك، والله ما ارجعك. ولك يا هل وديتك عصابة؟ هو انا خلف الله عليه وديت منصور حتى يخلصك. ما اصدق بيك، انت سحاره وعارف دروبك، تدي تمشين علي. اخير كلمة ودا احكيها بسرعة، هسه تتزوجني لو لا؟ ما اتزوجك، ايش تردي سوي سوي، وانت شيخنا على ما تتنوع لي. وانا شو عليه؟ يلا شيخ زوجنا. حجي شبر تقبل تتزوج شراره؟ عمي ما اريده، شنو خلصت الزلم بس اني؟ قول اقبل، قول اقبل. والله ما اقبل، والله ما اقبل. عمي حجي شبر تقبل لو لا؟ غير تقول لي. عمي مو جاي اقول لك ما اريدها، ما اريدها، هديني مش هديني. يلا يلا شيخ زوجنا غصبا علينا نتزوج. عمي ما يصير الزواج جبر. اقول لك منصور كملت هاي السيارة؟ اي استاذ كملت، ما عندنا شيء بيها، بس يجي صاحبها ناخذ الحساب. خير ان شاء الله. اقول لك هذا راعيها اظنه فقر وما يعطي فلوس. استاذي اكو ما يطي غير السيارة هنا، الله وكيلك اشده بالسبير ما خليه يروح، تاخذ فلوسك الا تقول له توكل. هو همك الحكي، ما تطلع السيارة منه الا يجيب فلوسها. السلام عليكم عمي. اهلا وسهلا عمي، تفضل. والله عمي عندي شغله وياك. خيرك عمي، مسوي حادث؟ لا. سيارتك عطلانه؟ لا بالله. مبنشير؟ لا بالله، عندي شغله وياك، بس تعال يمي، تعال تعال. ما رخصتك استاذ، ما رخصتك استاذ. ادري عمي جريتني الدنيا كلها، سولف شو تريد يلا. انت خوش ولد ومتربي احسن تربيه واحسن واحد بالمنطقة. رحم الله والديك، زين المطلوب شنو عمي؟ احسبني مثل ابوك، شنو تريده؟ فلوس؟ تسافر؟ ملابس؟ شنو تريده؟ انا موجود، بيك خير تدلل، اروح فدوى لهالوجه هذا. والله رحم الله والديك، انا ابوي ما مسوي لي اياهن، سوي لي اياهن انت، بس عمي المطلوب شنو؟ رحم الوالديك. انت لا تفكر باي شيء، دائما انا راح ادللك دلال، فكر بهذا الشيء وشنو تريد انا يمك. هسه انا افتهمت، راح تدللني دلال وتصرف علي، زين شنو المطلوب؟ بس دطيني مجال، دخل ذني المصيرف خليني بجيبك. 1500، 750. تاكد لي منهن. 2750. إي، خير. 3700. عمي ذني بدايات، اخذني ذني مصيرف حطني بجيبك، وشنو تريد ادللك احسن دلال، تريد تسافر؟ انا موجود. اذا هي بداية الدلال مالتك 3:45، لو مسوين 4 مسوين 5. تطلبني عادي ماكو اشكال. يلا جايات هواي، بس اريد افتهم يا عمي. بس اريد منك شيء واحد بروح ابوك. اي صح تدلل انت، اني طبعا حبيتك صح. انا انه اموت عليك. صح انت وجهك مبين فقر، لو عندك انت صح كان طيتني قشه زين. عمي ما عليك بالوجه، عليك بالقلب. يلا. انا حبيتكم، هذا قلبي يرفع عليكم. عمي بربر هالسالفه، طلعها وقل لي ايش تريد، كاف رحمه لوالدك هواي افتهمت، تدللني وكل هاي السوالف، شو تريد؟ عمي راح اقول لك شغله بس مو تزعل، انا احب امك. شنو؟ عمي والله شبر ما يفيدكم، انا افيدكم، اريد امك على سنة الله ورسوله. ولك وجهك متكهرب وتريد امه على سنة الله ورسوله، ام الطين 3:45، شو الزم؟ الزم. لا بالله ما اخذن الك ذن هديه، ما اريد فلوس. شنو عم انا مشتريكم، مشتريكم، انا اموت على امك. شو انت ما تستحي مشترينا ب3:45؟ الزم. عمي ما اريد بالله، ما اريد، خذني لك. الزم. ما اريد يا عم، خذهن. الزم اقول لك. خذهن لك ذن هديه مني. الزم. ما الزمن عمي، ما الزمن. طيب. منين هذا طويل اليوم؟ والله قطعه. يلا الحقني. طيب يا مجوع قالت الحقني. شنو الحكي اليوم يا حلوة؟ عليك الله، عجبتك سكانة حلوة؟ شنو غير تموتين انت؟ اقول لك خاف كاميرا خفية هاي، صرت معجب بيها؟ شنو غير من شفت طولك انا متيت. خبلي. ما مصدقة ما مصدقة، يلا امشي وياي. وين تردين بي؟ امشي هديني لاخوي. يا اخوك هديني. امشي ما مصدقة، امشي امشي امشي. انا راح الكش ما ظل ماكو بشر تصير وياك كل هاي السوالف باسبوع واحد. منصور هذا الحجي اللي خذاك شو يريد منك؟ حجي زين. استاذ هذا بد واحد لاكيش. اقول لك ما طول انت الله هاديك وتمشي عدل وتصلي، ليش ما تتزوج؟ والله استاذ غير يراد المراني، بس جي اهلي يخطب لي. اكيد ابوك حجي شبر، يعني اكو غيره؟ كان غير هو مرض السمعة مريض، الله وكيلك اذا اخذه واخطب من يطيني اذا يشوف حجي شبر ابوي، انسيواني ابو بنات وامريكا والوادم كلها تعرف بي. انا اعرف البنية زينة، تاخذ ابوك وتروح وانا اثر عليهم وتخطبها وان شاء الله يعطوك اياها. الف رحمه على بيك استاذ، والله انا كلش بعازه المرأة ورايتها وحيد. منصور منصور شوف. شو اشوف؟ شوف هذا انعجب بيها، تقول ما حد حارش بيك. هذا انعجب بيك؟ هو شكله شكل قبق يعني يرهم ويتجدر، بس اريد اتاكد من شغله، معقولة هذا انعجب بيك؟ والله قالت خبرتي طويلة كانت غزاله. انت كأنك غزاله؟ بروح ابوك، انت قال لها كأنك غزاله؟ اي والله قلت له. يعني هسه انت معجب بحمديه؟ لا. زين ليش تحارشت بيها اذا مو معجب بيها انت؟ اعطيها كسرت خاطري ودي اسوي لها واهس بالحياة. زين شو تقول تاخذها؟ لا اخوي شو اسوي بيها؟ عمي ببلاش واخذها. والله عمي لو يعطيني فوقها 250 ما اخذها. وقت يا حقي اكسب بيها ثواب. غير لا اخذك ادخل النار. ارد اعرف انت متحرش بيها وهي جابتك لهنا، ايش عندك جت لهنا اذا ما تريدها؟ عمي هي طاحت بعيني وجابتني السحل لهنا. طاحت بعينك طمام عاري طمتي والله. اخوي تاخذها. والله ما اخذها. الا تاخذها. والله ما اخذها، ما اشوفها كأنها جلد ممتون. صنف عليها، صنف عليك عضي. شنو كلب يا عمي كأنه كان غالي. مثل ما قلنا لك تسوي، واحنا راح نلبد لك هنا وانت عليك. اريدك تضبط هالشغلة لان انت سبع وبيها دق فلوس هاي الشغلة. يلا امشي. بازه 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 اخويا بازه تشتري؟ شو اسوي يا اخويا؟ حتى سيارة ما عداني. اخويا هي بألف. جاي اقول لك ما عندي سيارة. ها ايش في هذا؟ ولك هم وقع هذا. خطيه هذا هم وقع. خطيه هذا مريض، طالع خطيه يشتغل حتى يلم فلوس علاجه. مو قلنا لك اوف هاي الشغلة ما تفيدك وانت تعبان. هسه ذا عاف هاي الشغلة بنرجع فلوس العلاج مالته. والله شوف هاي كلها من الشمس. خطيه كسر خاطري ها اخويا، ها كان 10,000 باكر اطلع للشغل ارتاح. يلا اخويا دير بالكم علي خطيه في مال. لا يلا هاي صار قم قم قم، هاي صار 10,000 عندك، بعد واحد شوف لك بعد واحد ثاني. يلا يلا احنا هم خلينا نلبد. يلا ها شكو؟ ايش بيك؟ بألف دينار نظفت لك الجامعة ونظفت لك السيارة كلها، هاي بألف. اخويا ما اريد بازه، شو اسوي بيها؟ سيارتي سايبه بقلاص ما يغسلها كلها. اقلاص ماي مالتك والبازة مالتي تصير تشاتشر سيارتك. هي بألف خذها. خلي لايك وفعل جرس الإشعارات واشترك بالقناة وانتظرونا يوميا الساعة 7 حلقة من مسلسل ابن الفقر.